عمود اتاكد من عنده. لا عاطل، صار له عمر عاطل. ابني أنا متأكد عاطل، هذا الجهاز مالتي. بعدين انت ايش تخسر يا وليدي؟ قل له عاطل، كذب علي وقل له عاطل. الله يطول عمرك قل له عاطل، لأن لو مو عاطل كان ابني اتصل بي. هذا عاطل، عاطل الجهاز مالي عاطل.